السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في تتمه ديال هذا ليكزارسيس هذا اللي قلنا المفاد ديالو هو اننا نعرفوا كيفاش نكالكوليو لي كوردوني ديال دي بوين باغ غايونمون. يعني حيت كنطيحوا في هذه الحالات هادي، مثلا كنبغي نقاد واحد البلان بارسولار او لا بلان كوتي ولا شي حاجه من هذا القبيل، وكنحتاج بحال هاد اللوفي هذا، يعني كنستاسيوني وكناخذ لا ريفيرونس ديالي وكنبدا نلوفي لي بورن او لي بوين ديتاي ولا اي بوين كيف ما كانت. يعني خصني ضروري نكون عارف انا كيفاش كتكالكولا مانيوالمون، فهمتي؟ حيت كيف ما كنعرفوا ان الغيونمون ما كيتكومبونساش. داكشي علاش انا في هذا الطابلو هذا ما غاديش يبان لكم الجيزمون كومبونسي، ما غاديش يبان لكم كذلك دلتا اكس ودلتا ايغريك كومبونسي. يعني لا كومبونساسيون ما كايناش، فهمتي؟ مادام ما كايناش لا كومبونساسيون الا وكدوي على الريونمون، فهمتي؟ كون كان عندي مثلا شوميمون انكادري شوميمون فيرمي، ديك الساعه خصني اوبليغاتوارمون انني ندير لا كومبونساسيون ديالي. واضح مزيان؟ دونك المرحله اللي وصلنا ليها دابا هي المرحله نتاع الكالكول دي زونغل. سيتاجير هنا فاش كنقول كالكول دي زونغل، مثلا هنايا نقدروا نسميو مثلا الفا 1 الفا 2 الفا 3 الفا 4 الفا 5 الفا 6 الفا 7 اي الفا 8. لي زونغل اللي بغيت نحسب دابا هي لونغل اونتر دو ديريكسيون، يعني ما بين واحد لا بورن ولا ستاسيون وواحد لا بورن اخرى. بحال مثلا هنايا فاش غادي نبغي نبدا، ها انت شنو شفت؟ كنت مستاسيوني ستاسيون، شفت لا ريفيرونس وشفت البي 1، دونك هنايا تشكلت ليا اونغل اللي هي لونغل الفا 1. كيفاش يمكن لي انني نكالكوليها؟ انطلاقا من الغولاسيون اللي كنا شفنا شحال هادي، هي الفا ايغال ليكتور ديكستريميتي موان ليكتور دوريجين، ياك؟ دونك هنايا عندنا الفا 1 ايغال فين هي ليكتور ديكستريميتي؟ ليكتور ديكستريميتي هي اللي كنشوف انا في الاخر، ياك؟ يعني هي لا ليكتور الثانيه. تخيل معايا كون ان بي 2 بي 3 4 5 6 7 ما كاينينش، كاينه الار وكاينه البي 1. شفت الار وشفت البي 1، دونك ليكتور في بي 1 ليكتور في بي 1 موان ليكتور في ار، ياك؟ هما اللي غادي يعطيوني الفا 1. دونك ركز معايا باش تعرف كل حاجه منين جات. هنايا لا بي 1 شحال غادي يكون فيها؟ غادي يكون فيها 76.987 ناقص 33.561. يعني هنايا الفا 1 ايغال جبدو كالكولاتريس ونديرو 76.987 ناقص 33.561، يعني بتعطيني 43.426. هاد الفالور هادي غادي نشدها ونقيدها بطبيعة الحال في بلاصتها اللي هي هنايا، هي 43.426، ياك؟ 426. نكملوا الكالكول ديالنا، نمشيو لالفا 2. هنا راه ضربنا الفا 1، دونك هنا نمشيو لالفا 2. نفس لا غولاسيون اللي طبقنا هنا هي اللي بينا نطبقوا على الاخرين. هاد الفا 2 كاينه ما بين اش و اش، كاينه ما بين بي 1 و بي 2. هنا هي اللي شفنا الاولى بي 1، هنا هي اللي شفنا الثانيه بي 2. سيتاجير نسى عليا هادوك الاخرين. دونك ليكتور ديكستريميتي شكون اللي غادي تشدها؟ غادي تشدها ليكتور في بي 2. مناش غادي نقصوها من ليكتور في بي 1. سيتاجير هادي كانت هي ليكستريميتي وهادي هي لوريجين. واضح؟ هنايا بتكون عندي الفا 2 ايغال ونديرو ابليكاسيون نيميريك بي 2 هي 103.877 ناقص 76.987
287. إذا ألفا 2 إيكال 103.877 موان 76.987 هي 26.890 غرات. يعني هنايا قلنا 26.890 غرات. نكملو فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو لألفا 3. ألفا 3 إيكال ليكتور ديكستريميتي موان ليكتور دوريجين. هنايا شكون اللي شد ليكستريميتي وشكون اللي شد لوريجين؟ فاش كنقول ألفا 3 يعني كنقول لا ديريكسيون ما بين لا ستاسيون و بي 2 وما بين لا ديريكسيون ما بين لا ستاسيون و بي 3. سيتادير يعني ليكستريميتي هي ليكتور بي 3 و ليكتور بي 2 ياك. نمشيو لهنايا ألفا 3 ونديرو ابليكاسيون نيميريك اللي هي 108.981 ناقص 103.877 ياك. يعني ألفا 3 إيكال 8.981 موان 3.877 وتكون عندي 5.104. 5.104 يعني هنايا بتكون عندي 5، هنا بتكون 5.104. دونك باش عاوتاني نمشيو لألفا 4. دونك ألفا 4 شنو هما الديريكسيون اللي مشكله ليا؟ هي اس بي 3 و اس بي 4. يعني بي 4 هي اللي مشكله ليا ليكستريميتي، يعني ليكتور في بي 4 موان ليكتور في بي 3. ألفا 4 إيكال غنحط لا فالور تاع كل وحده. بي 4 هي 156.667 موان 108.981. يعني ألفا 4 إيكال 156.667 موان 108.681 وتعطينا 47. او نكتبوها نيشان هنايا كاع بلا ما نبقاو كنضيعو في الوقت. 47.686 ياك. نمشيو دابا لألفا 5. ألفا 5 لا ديريكسيون اللي كتشكلها لينا هي اس بي 4 و اس بي 5. سيتادير ان ليكستريميتي هي لا بي 5 و لوريجين هي لا بي 4 ياك. دونك ألفا 5 إيكال هاد الليكتور هادي اللي غادي نحاولو نسربيو شويه 207.655 موان 156.667 ياك. دونك بتكون عندي 50.988 ياك. هنايا عاوتاني نمشيو لألفا 6. ألفا 6 إيكال ليكتور ديكستريميتي بتكون عندي هي لا بي 6 موان ليكتور ديال لا بي 5 ونعوضو المسائل ديالنا اللي هما بتكون عندي لا بي 6 شحال بتكون فيها؟ بتكون فيها 267.800 تكون فيها 267.879 ناقص 207.655
فاصلة 655 ياك. دونك غادي نكمل، يعني الفا 6 ايكال ونحسب 267.879 موان 207.655. هنايا بتعطيني 60,224. نحاول نكتبها نيشان 60,224 ياك. دونك بقات لينا ختاما، بقات لينا الفا سميتو، بقات لينا الفا 7 نتاع 4 5 ما بين 6 و 7 ياك، ما بين 7 و الاخ ما غاديش نحتاجوهم. دونك هادي ما غاديش نحتاجوها. الفا 8 ما غاديش نحتاجوها، فهمتي؟ الفا 8 ما غاديش نحتاجوها. دونك بلاش منها، يعني بتبقى لنا غير وحده اللي هي الفا 7 بتكون ما بين ما بين ليكتور ديال بي 7 اللي هي ليكستريميتي، ليكتور ديال لا بي 6 اللي هي لوريجين. دونك بتكون الفا 7 ايكال 302.656 ناقص 200 و ناقص 267.879 ياك. دونك هادي بغينا نكالكوليوها باش نساليو هاد المساله هادي ديالت لي زونك، باش نساليو لي زونك. دونك نحسبو 302.656 ناقص 267.879. هنايا بتعطينا شحال؟ نكتبوها نيشان 34.777. واضح؟ بهكا كنكونوا لي زيليمون ديال التيران قد جيناهم وضبطناهم وكالكوليناهم. بتبقى لينا غير المساله ديال الجيزمون والكالكول ديال دلتا اكس ودلتا ايكغيك باش اننا نجبدوا لي كوردوني ديالنا. دونك نخليكم مع فيديو اخر باش اننا نديروا التتمه ديال هذا الفيديو هذا. الى ذلك الحين نخليت لكم راحه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.